خوت، السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم حتى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. ان شاء الله غادي نتكلموا فيه ولا غادي نطرقوا فيه الموضوع الجديد فيما يتعلق بالزواج المختلط. الفيديو اللي سبق تكلمنا على الفيزا والامور ديالها. اذا اليوم جا الفيديو ديال نتكلموا على اول حاجة خاصك دير ملي تخرج لك الفيزا ديالك. قبل ما نتكلموا في هذا الموضوع الخوت، ما تنساوناش الدعم ديالكم، اشتراك، like. اللي عنده شي تساؤل مرحبا به في les commentaires. اذا خوتي، الفيديو ديال اليوم، اول حاجة غادي ديرها ملي تخرج لك الفيزا ديالك، واول حاجة غادي ديرها ملي تحط رجليك هنا في الطيارة الفرنسيه، هادشي ما عندكش عليه هروب كما تنقولوا نهائيا. الحاجة غادي دير، المغرب ما تطولش فيه. ملي ما تخرج لك الورقة تاع الطيارة سميتو، عندك 4 ايام، 5 ايام، خاصك تكون déjà يعني دخلتي للطياره الفرنسيه. و une fois تحط رجلك في الطيارة الفرنسيه، ديك الليلة بليلتها ولا النهار بنهار ولا كاع الا جيتي عيان دخلتي عيان، الغد ليه خصك تدخل تفاليدي الفيزا ديالتك. باش تفاليدي الفيزا ديالتك، ما شوف، ما كاينش شي حاجة صعيبه. تمشي لجوجل، تكتب "je veux valider mon visa long séjour". المهم long séjour هي تعطى للناس اللي دايرين الزواج المختلط. غادي يصيفطوك لل site direct. ما كاينش شي حاجة اللي صعيبة نهائيا. تدخل المعلومات عليك نتايا وعلى يعني الزوج ولا الزوجة ديالك، يعني الطرف الاجنبي، الوراق، يعني المعلومات، les documents اللي تيطلبوا منك، passeport ديالك والفيزا. بالنسبة للطرف اللي جاي من المغرب، هادشي اللي كاين، passeport ديالك، حيت ما توصل هنايا ال pièce d'identité ديالك نتايا راه ماشي هي البطاقة الوطنية ديالتنا ديال المغرب، تيولي هو ال passeport ديالك. هاديك ال pièce d'identité ديالتك هنايا، يعني فاش تمشي تبي دير شي بلاصة بحال ما هكا ولا يكون شي contrôle البوليس ولا شي حاجه، راه ما تجبدلهمش البطاقة الوطنية تاع المغرب. passeport ديالك هو ال pièce d'identité ديالتك. يعني فاش تمشي دير شي حاجه، شي اجراء، شي حاجه، تقول لك pièce d'identité، راه هو ال passeport ديالك ماشي البطاقة الوطنيه. اذا كي قلت لك، تدخل المعلومات ديالك، passeport والورقة اللي فيها الفيزا. الطرف الاجنبي حتى هو كذلك تيدخل المعلومات ديالو، يعني ال pièce d'identité ديالو، ال passeport، الجنسيه. المهم تيطلبوا منكم شي حوايج يعني عادي، ما كاينش شي حاجة صعيبه. باش تفاليدي الفيزا ديالتك، تيطلبوا منك تخلص واحد ال timbre، الا بقيت عاقل، ديال 200 تقريبا 225 اورو حتى 250. قلنا خوتي، une fois تخلص ال timbre ديالك اللي ديال 225 اورو، ما بين 225 اورو و 250 اورو، تيصيفطوا لك واحد الورقة بانك راك يعني الفيزا ديالتك validée. imprimer هذوك الوراق، وحده تتلصقها في ال passeport ديالك، اللي هي تتكمل لك الفيزا ديالك بلي انك راك هنا، الاجراءات من هنا. المهم واحد الورقة راه باينه، يعني تتخليها ديما معاك في ال passeport ديالك. والاخرى، على ما الا بقيت عاقل، تيكونوا عاطينك فيها واحد الاوراق تدفعوا من المكتب ديال l'OFII و l'adresse اللي غادي تصيفط فيها هذوك الاوراق. يعني الاوراق تيطلبوا لك ال passeport ديالك والورقة تاع الفيزا والورقة اللي درتي بها، اللي يعني اللي تاع ال validation ديال الفيزا ديالك. هادشي اللي تيطلبوا لك، يعني ما كاينش شي حاجة اخرى. تتكونتاكتي هذاك المكتب من بعد واحد الاسبوع، اكثر يا اسبوع، تيصيفطوا لك، تقول لك راه توصلنا بالملف ديالك، راه غادي نجاوبوك عما قريب باش نعطيوك يعني ال rendez-vous تمشي دوز l'OFII ديالك. l'OFII عشيري، l'OFII اختي، ما فيهش شي حاجة صعيبه. الحاجة الوحيدة اللي ترد لنا البال هي راه يقدروا يخليوك حتى الليلة بليلتها ولا تبقى لك واحد اليومين، عاد يقول لك راه عندك ال rendez-vous مع l'OFII غدا ولا بعد غدا. رد البال من هاد اللي انا وقعت ليا، رد البال من هاد النقطة هادي. ال rendez-vous الاول، تكونوا اربعة ديال les rendez-vous. ال rendez-vous الاول تتمشي تدوز فيه كي تنقولوا الكتاب الشفوي والكتابي. كاين شي حاجة صعيبة نهائيا؟ شوف، حق الله، واخا مع الدري تاع التحضير يجاوب على هذاك الشيء، الا كنتي شي بوج موك. تنقول لك، تيسولوك في الامتحان، تكونش بوحدك، تيكونوا بزاف ديال الناس، تقريبا واحد 10 ديال الناس، 15 واحد، كلها في بلاصتو. تيشرحوا لكم في الاول كيفاش هكا طق طق، داكشي ساهل. من بعد الاسئلة داكشي بايخ، الطوبيس فين تيجي، هكا طق طق. L'expression écrite ما كاينش شي حاجه. تيسولوك، تيقول لك انت بغيتي تطلب ال congé ديالك، اش كيفاش، اش بغيتي زعما، اش بغيتي تقول هاد ال patron ديالك؟ تجي جي تا تيعطوك عطينا واحد التصويره، تيقول لك بحال مثلا جات في انا واحد الطبيبة تتحيد له واحد سنتو، تيقول لك قول لنا التصويره هادي اش فيها، اش يعني اش تشوف انت في هاد التصويره؟ شي حاجة شوف بايخة كي قلت لك، الا كنتي بوجمك تقدر تفهم، ولكن باش تكتب وتجاوب الا كنتي بوجمك، هذاك الشيء عادي جدا. من بعد هاد ال test هذا اللي يعني راه تقريبا واحد في 1000 اللي يقدروا يسقطوا في هاد. الا شكيتي، الا كنتي مجمك، صافي تقدر سميتو يقدروا يعطيوك السوايع. ماشي تيقول لك لا راه صافي، تعطيوك تمشي تقرا عشيري الفرنسية واحد شويه، داكشي تيعطل لك الاجراءات ديالك ثاني من بعد. فانت باش تفادى هذه النقطة هادي حاول تركز باش تعرف انه داكشي ساهل لواحد الدرجة ما تتصورش. هو تعطيوك 20 دقيقه، يعني 20 دقيقة ماشي تعطيوها لك تيجيو لك la pression، لا لا، حيت داكشي ساهل، ما هي تخربيق، فهمتي؟ دغيا تجاوب عليه، ما فيه حتى شي حاجة صعيبه. فيه 20 دقيقة تتجاوب على اسئلة من هنا السلام عليكم. ما كاينش شي حاجة صعيبة في الاسئلة الخوت. واللي يقول لك راه تيقول يقول لك هاد الطوبيس فين تيدي من هنا، الا بغيتي تشد هاد الطوبيس، الا بغيتي تمشي لهاد المحطة شنو الطوبيس تاخذ، كلشي قدامك في الورقه، فهمتي؟ كلشي قدامك في الورقة كي قلت لك. Une fois تتسالي يعني الكتابي تدوز الشفوي. الشفوي بزاف ديال الناس تيتسحاب واش تتقعد معاه تيشوف فيك، تتشوف فيه وتتبقى تيسولك تتجاوب. لا، هو راه تيعمر لك ديك ال contrat اللي بغيتي تسيني وسميتو. المهم تيبقى تيسولك على المعلومات ديالك، سميتك، سميت باك، طق طق، من هنا فين فايت لك خدمتي، فهمتي؟ تيتحاور معاك واحد الشويه، ولكن ماشي زعما جايبك انت حاطك في هذاك البيرو ولا سميتو تيبقى تيشوف فيك وتجير فيك ها وانت تجير فيها. لا، انت تيعمر في الامور ديالو، طق طق من هنا ومن تيشوفك، فهمتي؟ هي تيحس بك اصلا وتيحس بك تتهضر شي شويه، صافي تيقلب، ما باغي كاع تيتسوق. المهم المقابلة الاولى كي قلت لك الكتابي والشفوي، هادشي اللي تيكون. تدوز هذاك ال test اللي ساهل بزاف كاع، كي ديك الدريجه التحضيري يقدر يجاوب على هذاك الشيء. الشفوي راه هادشي اللي فيه، تتقعد عند صاحبنا في البيرو، تيبقى تيعمر هو المعلومات ديالو، تيسولك واش طق طق، تيسالي تعطيك الوريقات ديالك، تتسيني ديك ال contrat ديالتهم ديال l'OFII اللي خصها تبقى عندك هذيك باش يعني تتحتاجها باش الا بغيتي دير باش تدفع الاول carte séjour ديالتك هنايا، مع الوراق اللي تتمشي تدوز مع دوك les journées، دوك les rendez-vous اللي تتمشي تدوز. كي قلت لك راه ضروري، ماشي تقول لا ما نمشيش لهاد la journée ولا، ضروري تمشي لكل شيء. دوك les 3 journées اللي تيبقاو ضروري تمشي ليهم، خصها تكون ورقة وحده ضربك train في la carte séjour ديالك. جيت نقول لك ذلك المقابلة الاولى كي قلت لك تكون فيها كتابي والشفوي، من بعد la visite médicale. la visite médicale حتى هي راه ما غاديش، واخا كاع تكون مريض لازميتو، ما بالعكس الا كانت فيك شي مرض يقدروا يقول لي يصيفطوك عند شي طبيب ولا المهم شي حاجه. يعني ما كاينش التعقيدات كاع نهائيا في هادشي. راك على الصدر، تشوف لك السمع، الودنين، السنان، هادشي اللي كاين. تعطيوك داكشي ديك l'attestation ديال la visite médicale تقطع. انت هادشي غادي تحتاجو ملي تبغي تدفع la carte séjour، ما غاديش تحتاجو ديك الساعة tout de suite، غادي تحتاجو من بعد ملي تبي زعما تبي دير la carte séjour ديالك، اول طلب ديال la carte séjour ديالك، عاد غادي تحتاج انت هادوك الوراق. اذا la journée الاولى هادشي اللي تيكون فيها. من بعد les journées اللي تيجيو تمشي تتقرا على التاريخ ديال فرنسا. المهم داكشي زوين غادي ينفعك، غادي تعرف يعني بزاف ديال الحوايج. انت جديد هنايا خصك ضروري شي حاجة اللي فهمتي بحال قلتي تيوريوك الطريق. داكشي اخويا راه ماشي دارو غير هكاك، غادي ينفعك، غادي ينفعك. la journée الاولى كي قلت لك تتسالي، تعطيوك يعني امتى غادي يكون عندك ال rendez-vous ات الاخرين، تعطيوك واحد الورقة نهار الفلان الفلاني راه عندك la journée الاولى. تمشي تدوز la journée الاولى، تتقرا فيها شوية تاع التاريخ من هنا ومن لهيه. هما تعطيوك ثاني ال convocation باش تمشي باش تجي la journée الثانيه. عاوتاني متى تسالي la journée الثانيه، تعطيوك la journée ال convocation la journée الثالثه، وصافي. كاين ثلاثة ديال les rendez-vous من بعد la visite médicale وهذاك التخربيق كله. هو كاين ثلاثة ديال les journées تتمشي تتقرا فيهم التاريخ على فرنسا. هادشي اللي كاين. شوف، ما كاينش راه ما كاينش شي حاجة صعيبه، ولا الا ما درتيش شي حاجة راه غادي يقول لك لا انت غادي نرجعوك في حاجه. بالعكس، تتمشي تتستافد. قلت لك هذوك الوراق غادي تحتاجهم باش دير الطلب ديال اول titre de séjour ديالك هنا في الديار الفرنسي. يعني هادشي اللي كاين. الا زقلتي وحده تنظن ما غاديش يعطوك la carte séjour، ولا غادي يحاولوا يصيفطوك الثاني، غادي يمشيو يصيفطوك ضروري دير شي حاجه، شي journée اخرى ولا شي حاجة بحال ما هكا. هادشي اللي تنظن انايا. المهم l'OFII هادشي اللي كاين. تتفاليدي الفيزا ديالك، تمشي لل rendez-vous ديال الاول ديالك ديال كتابي الشفوي، la visite médicale، من بعد تدوز ثلاثة ديال les journées ديالك تقرا فيهم التاريخ على فرنسا وهكا. داك الشيء واخا كي نقولوا ما تدعي في شي شويه، ولكن مزيان. ثلاثة ديال les journées النهار كله تضربهم، وماشي ثلاثة ديال les journées متابعين، يعني تتكون كل شهر. عندك فيه نهار، يعني كاين شهر غادي تجيك la journée الاولى في الشهر، يعني في البداية ديال الشهر، عاوتاني la journée الثانية في الاخر ديال الشهر الاخر، وهكاك. يعني مفرقين تقريبا ما بين journée و journée شي شهر حتى لشهر وشي حاجه. تتمشي تدوزهم، تتساليهم، تعطيوك الوراق. كل journée تعطيوك واحد الورقة بانك راك حضرتي فعلا لهاد اللعيبات هادو، وحتى لهنا تتكون ساليتي الامور ديالك مع l'OFII. من بعد تجيو الاجراءات اخرين ديال تدفع la carte vitale، تبدل ال permis ديالك، يعني بزاف ديال الحوايج غادي نطرقوا لهم ان شاء الله في فيديوهات اخرى. ومني تعطيوك هاد الوراق هادو اخويا ولا اختي، يعني خصك تحافظ عليهم، غادي تحتاجهم كي قلت لك باش دير الطلب ديال titre de séjour ديالك. الا خصك شي ورقة ولا الا ضيعتيهم ولا الا تضروا لك، راه ما يعقلوش عليك، لانه une fois يعطيوك هاد الوراق هادو حافظ عليهم، حطهم في شي بلاصة اللي تبقى عاقل عليها، ما تضيعوش ليك. contrat ديال l'OFII، les journées اللي دوزتي هادو ضروريين، والوراق ديال la visite médicale، هادشي ضروري يبقى عندك وتحافظ عليها اخويا، لانه غادي تحتاجو ملي تدفع الاول carte séjour وحتى الثانيه، الثالثة عاد ما باقيش يطلبوا لك هذاك الشيء. بغيت نقول لك نتمنى الفيديو وهادشي اللي قلنا لكم، اللي وضحنا لكم، يكون يعني قدمت لكم بعض المساعدات. واللي عنده شي حاجة مازال يعني ضراه في راسو، مرحبا بكم في les commentaires. نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.